فخبارك باللي بقات لينا اقل من 3 ايام باش نتفرجوا في افضل منتخب في العالم، والخبار الزوينة اللي غنقول لكم في اخر الفيديو غتعجبكم. المنتخب المغربي داخل القاعة بقيادة هشام دقيق مع موعد مع كتابه التاريخ في كاس العالم، افضل منتخب في العالم لسنه 2023 والمصنف السادس عالميا، غيلعب في المجموعة او. منتخب السعادة والفخر اللي ديما كيفرحنا غيلعب في الماتش الاول ضد منتخب طاجكستان، الماتش الثاني ضد منتخب بنما، والماتش الثالث ضد منتخب البرتغال القوي. كنتمنوا لهم التوفيق والنجاح. والخبر الزوينة اللي هضرت عليها ان شبكة قنوات بي ان سبورت القطرية قررات في خطوة زوينة بزاف انها غتنقل مباريات المنتخب المغربي في بي ان سبورت المفتوحة اللي كاين عند اغلب المغاربة في المنازل. لهذا هذه مناسبة باش نساندوا المنتخب المغربي ونوقفوا معاهم، حيت هاد الوليدات قادرين يصنعوا التاريخ ويجيبوا كاس العالم.